هذا الفلل ال garden اللي فيها خصوصية كثيرة. طبعا على اليسار بيكون موجود عندك حمام حق الصالة. زين، هذه الصالة موجودة مع الكراسي مالها. هني المدخل اللي طلعك برا في مطبخ تحضيري، تقدر تطلع برا تشوف. هني هذه الغرفة الرئيسية، هذه الغرفة الرئيسية، هذه الغرفة الرئيسية. زين، شوف ما شاء الله كيف فخامة جدا حقيقة. صحيح ان السعر شوية غالي، بس شيء يستاهل، شيء يستاهل انك تدفع عليه، تستانس مع عائلتك. الحوض الخصوصية موجودة هني، الحوض موجود، شوف الحوض هذا كله حيطة، يعني بيتك موجود عندك. هذا اللي يسمونه الحوش، دور ما داير مرتب حق الامور مرتبينها. هني هذا ال dressing room موجود، هذا ال dressing room موجود هني. زين، هذا هني الحمامات، تكرم حمام. هذا هني الصالة، هذا هني الصالة، وهذا الحمام موجود هني، وهذا حمام ثاني موجود في نفس الوقت. شوف هذا الحمام موجود في نفس الوقت. بس عسب اني اصور بسرعة وال battery عندي low، بس هي اصور لكم المكان الثاني. هذا الثاني الحين ترى في غرفة واحدة، هذه كلها غرفة واحدة. هذه الغرفة الثانية. زين، الغرفة الثانية حق الأطفال، إذا تبون الأطفال هذه. زين، تلفزيونهم موجود، كل شيء موجود، ال dressing room موجود، وهذا الحمام حقتهم. شوف هذا الحمام نفس الشيء موجود ومرتب، الأمور كلها مرتبة. طبعا هني هذا شو اللي سره كيف، شيء جميل، شيء يثلج الصدر، شيء صراحة راقي، شيء ممتاز. وهذا هني هو الحوض موجود، تقدر تطلع مني، ها العيال في مكان وانت في مكان. وهذا هو المكان كامل ب200 عمو، ب230 ريال، ها؟ 430 ريال هذه الغرفة كاملة. يعني بإمكانك هو 4 أشخاص موجودين، بس لو تجيب العائلة كاملة مال 6 7 8 أنفار موجودين، ولا سرة موجودة زيادة يطلعوا لك وكل شيء. هذه الصالة موجودة، وغرفة النوم للأطفال، وغرفة نوم الرئيسية موجودة هنا. هاي غرفة نوم رئيسية موجودة، والحمد لله يعني أمور جدا طيبة. هذه الطاولة موجودة طبعا ب450 ريال ربع ترى، ها؟